والرفقه والصداقه اللي دائما هذه الناس اغلب الناس يحسدنا على اجتماعنا هذا، لاننا نعتبر رجال واحد كنا. وحنا صراحه العيد هذا عندنا عيدين، عيد الفطر المبارك الله يعيد علينا وعليكم بخير ان شاء الله تعالى، والعيد الثاني نقل ابو عمران، وهذا والله لسعدنا. وانا تكلمت عن عمي وعن عيضه وناصر الا اخدمهم في الكلام وجهة الله. وانت تستاهل كل خير يا ابو عمران، انت اخونا ومنا وفينا ولحم واحد، وجماهيرك ووقفاتك مع الصغير ومع الكبير. فهذه هديه بسيطه بمناسبه النقل منا كلنا على راسنا به. وان كان حصول قصور فهو مني انا ذولي خارجين منه. فتفضل السلمى من يد عمي وعيضه وناصر، واسال الله ان يوفقك في حياتك فيما بقي. صلى الله على محمد. الله يبارك فيك طول عمرك. تعال وانتم المكسب وراس المال واكبر هدايا انتم طال عمرك. الله يحفظك ايوه قدرك ان شاء الله تعالى. تعالين محل احمد. الله يبيض وجهكم جميعا. وجهك ان شاء الله. الطين واعذرنا في القصور بس. والله ما في قصور هيك شك. الله يحفظكم ويبارك فيكم ان شاء الله تعالى. انتم المكسب والله راس المال. الله يحفظك. جزاكم خير ابو عمران. هذه زدي حق عم محمد. امور الدنيا بسيطه. زدي حق عم محمد اللي تحت. ولكن كلفتم على ما في ولا كلفه. وهذه